السلام عليكم في الفيديو الثاني في هاد لا سيري ديال اونشي فريم ورك. في هاد الفيديو غنحاولوا اجوتيو اون كاتيجوري، نكريو ان فورمولير اللي غاجوتي لنا اون كاتيجوري على باز دو دوني. بسم الله. boîte à outils, prends un label, un text box et un bouton. Ce label, j'écris numéro catégorie, pour le textbox txt numéro catégorie. Je le fais un peu moins long. Num C. Pour le label, simplement non catégorie. Pour le textbox txt non C. Bien. Pour le formulaire, je le nomme FRM ajout catégorie. Pour le temps, texte ajout catégorie, ajouter une catégorie, je fais monter la police. Non, que tous c'est bon. Full bouton btn ajout t ok. J'ai le centre, non c'est pas bon, c'est pas bon, format. Centré sur le formulaire horizontalement, centré sur le formulaire verticalement. Fait ajouter sur l'événement. قلنا في الفيديو اللي فات ان باش ناكسيديو الباز دوني خاصها تكون عندها واحد دي بي كونتكست. ديك دي بي كونتكست هو اللي شفناه فيه لي دي بي سيت. بور سولا غنزيدو واحد بروبريتي اللي غتكون بريفي ديال هاد الفورمولير، بريفات تيست دي بي كونتكست ما عطانيش. Je le nomme simplement DB. Initialiser في FRM ajouter catégorie. Le constructeur DB égale new
تيست دي بي كونتكست سامبلومون. هذا دابا انيسياليزيناه. دابا اي اكسيون نديروها للباز دوني دوز على هاد الدي بي. شفناه فيه دي بي سيت، اذا يمكن لينا نعتبروا ان هذيك الدي بي سيت ديال الكاتيجوري كوم ليست ديال الكاتيجوري. باش ناجوتيو في الكاتيجوري خاصنا نكرييو premièrement une catégorie نسميوها catégorie C égale new catégorie. هاد لي كاتيجوري راه كرياهم اونشتي فريمورك، اذا يمكن نستعملوهم. فيهم في الكاتيجوري عندنا نيم سي اي نون سي. لو نيم سي راه انت، حنا عندنا التكست بوكس، اذا خاصنا نديرو ليه واحد البارس. حنا دابا ما غنتجاريوش ليوتيليزاتور كتب لنا شي حاجه ماشي هي اونتي، هادي سامبلومون هادي ان جيستيون سامبل. غنديرو ان ليوتيليزاتور دائما غيكتب شي حاجه اللي هي اونتي اللي غدوز. نديرو ليه سي بوين نون سي نيم سي ايكالا int بوين بارس. هادي int بوين بارس كتكونفيرتي ان سترينغ للانت. فكاين هو عندنا تي اكس تي نون نيم سي ياك بوين تكس سامبل. هذا الا ما كانش انت غيلوفي لينا واحد ليكسيبسيون. حنا قلنا نورمالمون غيكون انت. سي بوين نون سي غنعطيوه تي اكس تي نون سي بوين تكس. دابا كرينا الكاتيجوري ديالنا هي سي، خاصنا اجوتيوها لا ليست. باش ناجوتيوها خاصنا من ديك دي بي كونتكست اللي كريناه غندخلو الكاتيجوري هو ان دي بي سي ديال الكاتيجوري بوين اد كوم اون ليست. عاد غنعطيوها اون كاتيجوري سي بوين فيرغول. نورمالمون دابا راه تاجوتا، ولكن في اونشيتي فريمورك ما خاصنا كيتزاد واخا تزاد الكاتيجوري خاصنا ديما نديرو عندنا انفوكي واحد الميثود اللي هي سيف تشانج. هذيك سيف تشانج كتاكزيكوتي كاع لي شونجمون. بحال قلتي هذاك لي شونجمون كيبقاو في اون ليست، وملي كتوراك على سيف تشانج كاع دوك لي شونجمون لهاديك الليست غيمشيو للباز دو دوني. يعني ما درناهاش بحال ما درنا والو، ما يبانش ما تاجوت حتى حاجه في الباز دو دوني. سيف تشانج بوين فيرغول. دابا امبليمونطينا لاجو، غنمشيو نسوفغارديو كلشي، نمشيو للاس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو نوفيل روكيت. دابا بغينا نشوفو يوز نمشيو لا باز دوني ديالنا اللي هي تيست او. بغينا نشوفو اش كاين في كاتيجوري. غنديرو سيليكت اطوال فروم تيست او go exécuter. Non, c'était une erreur. غندو select e نجمع from la table اللي هي catégorie ماشي من الباسوني. exécuter la requête كيعطينا لا طابل نيم سي نون سي اللي هي فيد. عندنا حتى حاجه في كاتيجوري. نديماريو لا عندنا الفورميلير ديالنا هنايا في اج نيميرو كاتيجوري جو تاب 1. في نون كاتيجوري جو تاب باغ اكزومبل الكترونيك. tape ajouter. Je vois que mon programme
à terminer, je vais vers SQL Server Management Studio. Je réexécute cette query. Exécuter. Et on va voir que nous avons un électronique. Ajouta. Comme on l'a pu voir, ajouter quelque chose depuis enregistrer framework vers la base de données simple. دوك اللي خدامين بادو يعرفوا بان الا بغينا نديرو هاد لا ميم مانيبيولاسيون خاصنا 4 لين ديال الكود. وهاد 4 لين ماشي بحال هاد لين اللي كيما لكم هنا ظراف. باغ اكزومبل الا بغينا نديرهم باغادو باش نديرو واحد المقارنه، خاصنا تكون عندنا باغ اكزومبل خاصنا نديرو نحلو ان كوموند ان كونيكسيون نعطيوها هذيك SQL connection con égale new SQL connection. هنا خاصنا نعطيوها ال SQL connection ديالنا اللي هي ديك exploiter solution pour config SQL connection هي هذه connection string مثلا data source framework. ben non من شنو شل data source coller نحطو نديرو ان SQL command com égale un new SQL command. SQL command كياخد عن command text et un connexion. نعطيوه الكوموند تكست ديالنا هو الكود SQL اللي هو مثلا insert into category par exemple name c'est non c'est values هنا خاصنا نعطيهم لي فالور اللي هما باغ اكزومبل ندير لهم الاولى اللي هي 0 باغ اكزومبل، الثانيه اللي هي وغادي خاصنا نديروها اونتر كوم حيت النو اللي هو اون شين دو كاركتير خاصو يكون اونتر ديمي وهنا عطيو لي فالور باغ اكزومبل تكست نو انت بوين بارس لا هو اصلا ديجا ان سترينغ تكست نيم سي بوين تكست txt non c'est point text مش هنا هذا نديرهم string égale à string point format exemple
دخلتها هاد الكوموند نحطها هنا كوموند سترينغ اكزامبل ونعطيها الكونيكسيون سترينغ هو الكون SQL connexion point خصنا نديرو connexion point open command point execute execute no query execute non query execute non query ما كترجع لنا غير لو نومبر ديال لي لين افيكتي هي واحد اكزامبل او كونيكسيون بوين كلوز ضروري هاد كونيكسيون بوين كلوز ولا غتبقى لك لاكسي الباز دو دوني ديالك اوفير واي واحد يمكن ليه يستعملو شي هادي كامله اكزامبل هي هادي اللي بغينا نديروها 3 4 لين وهادو تا هما خصنا نديروهم بحال هكا كيبين لك بان اونتيتي فريم ورك كتسهل عليك الخدمه بزاف وهذا غير من اللي كيبان لك نقدر يبان لك هنا راه قليل مثلا انسيرش انتو ولكن كيجي واحد الوقت باغ اكزومبل الا جبدنا من الباز دو دوني دي كليون او دي كاتيجوري خاصنا كل مره نديرو واحد البوكل ونعمرو دي كاتيجوري ما كاينش ان relation directe avec une classe C# vers une table SQL هنا اونتيتي كتجعل لك بان كاع لي لين باغ اكزومبل في كاتيجوري ملي كتامبورتيهم سامبلومون كيوليو هما دي كاتيجوري دي زوبجي دو تيب كاتيجوري سوبريميو هاد هذا قلنا بغينا نديرو اون سورت كون ملي غنزيدو شي كاتيجوري غنتيستيو اولا واش كاينه باغ اكزومبل بغيناش تشاود باغ اكزومبل درنا دابا الكترونيك ما خصش تقول لنا راه هاد الكاتيجوري راه كاينه هادي سامبل كاينه كاتيجوري غنديرو هنا واحد سامبل اف فداخل هاد الاف خاصنا نشوفو واش هاد كاينه شي كاتيجوري اللي سميتها الكترونيك باغ اكزومبل اللي سميتها هاد النونسي عندنا اون فونكسيون ديكستونسيون ديال اونتيتي اللي غتسهل لنا الامر اللي يمكن لنا نديروها باغ دي بي بوين كاتيجوري بوين سينجل اور ديفولت هاد سينجل اور ديفولت كتعطيها اون فونكسيون اللي غتيستي بها وغترجع لينا اما اون كاتيجوري اللي لقاتها واما نول الا ما لقات والو هاد الفونكسيون هي اون اكسبرسيون لومدا ان سوجي اللي هو كبير مكيش لينا نشرحوه في هاد اللحظه سامبلومون غدير ايكال سي نو سي خدمنا بها غنديرو مثلا ا سام ا بوين num c non c égale le nom c ديال اللي هو اللي كاين في c non c باغ اكزومبل هاد الاكسبرسيون كامله غتروتور لينا اما اون كاتيجوري ولا نول حنا بغينا نعرفو واش ما كايناش الا ما كايناش غتروتور لينا نول اذا خصنا نديرو ايكالا نول سامبلومون اذا الا ما لقاتهاش اذا هذه كتساوي نول اذا غتاكزيكوتي هذا الكود اللي كاين هنايا وهنا غنديرو الاد والسيف شانج ديالنا الا ما لقاتوش الا لقاتو كاين سامبلومون غنغوتورني واحد الميساج بوكس بوين شو غنقول له ليوتيليزاتور كاتيجوري اكزيست ديجا
simple, tout simplement. Démarrer. نديرو un électronique. حنا نحيدو un نرجع نديرو 2 نحيدو 1 électronique ajouter. كيوليا catégorie existe déjà. نديرو اوكي وغنمشيو ل SQL Server Management Studio وغنديرو نعاودو الاكزيكوتور نشوفو واش دخلها مره اخرى. كيما كيبان لكم بان راه كاينه غير وحده، اذا ما عاودش يدخلها مره اخرى. لي سامبلومون هادي كتمشي تقلب في لا ليست ديال لي كاتيجوري اللي كاين في الباز دو دوني، وكتقلب كاتيجوري بكاتيجوري وكتشوف كل وحده واش عندها النونسي ديالها اللي هنايا كتيكزيكوتي هاد الفونكسيون. هي كتاخذ بحال قلتي كدير الا بغينا نديروها ب فور ايتش الخدام، اذا درناها فور ايتش هذه كتعني بان غنديرو فور ايتش دي بي بوين كاتيجوري بوين كاتيجوري كاتيجوري هذا كاتيجوري هذا هو باغ اكزومبل باش غنديروها كتشبه ليه. نحدو دي كومونتي نديرو var a in db category ونديرو ليه if هاد a point non c égale c point non c. هادي الى لقاتو سامبل إلى لقاتو إلى لقاتو غتورني لينا ان ميساج بوكس هذا هنا و ندير ليه ان ريتيرن. ريتيرن باش تخرج لينا من سميتو من الفونكسيون. الا ما لقاتوش اذا دخلت هنايا وما عمرها ما دخلت لهاد الاف لقاتش سامبلومون دير لينا اجوتي و تا دير لنا سيف تشينج. نجربوها واش نفس الخدامه حتى هي. غنديرو 2 الكترونيك كتباتش الكترونيك اجوتي كيما كيبان لكم كونتاكت اكزيست ديجا. هاد البلوك ديال الكود كامل سي لو ميم بحال درنا بحال هكا اف اللي كتعني بانك كدير فور ايتش وكل مره فور ايتش هذاك كتاكزيكوتي الفونكسيون. هذاك الفور ايتش هو هذا اللي كدور عليه هو هذا، وكل مره كتشوف واش ا بوين نون سي ايغالا سي بوين نون سي. الا لقاتو كتعطي ريتورن لينا، الا ما لقاتوش كتعطينا نول. الفيديو الثاني ديالنا سهله. في الفيديو الجاي غنشوفو كومون موديفيي اون كاتيجوري.